في الفيديو ده هنشرح المسيحية باختصار. هتلاقي فيه ليه الفداء، ومين الفادي وشروطه، وانطباق الشروط دي على المسيح بس. وفيه هنعرف يعني ايه ابن الله، وفي شرح للتثليث والتوحيد عقيدة الثالوث، وكمان في إثبات على إن المسيح هو الله، وإن مفيش حد غيره ينفع يخلصنا. يا رب تستفيد. المسيحية باختصار. لو عايزين نعرف ايه هي المسيحية باختصار يبقى لازم نرجع للأول خالص. في البداية ربنا خلق السماوات والأرض، النور، السماء، الأرض، النبات، الشمس والقمر، النجوم، السمك، الطيور، الحيوان، والإنسان. وفي اليوم السابع استراح. ولما ربنا خلق الإنسان اداله إن هو ياكل من كل شجر الجنة إلا شجرة معرفة الخير والشر، لأن لو أكل منها يموت. بس الإنسان أكل منها، وكان نتيجة كده الموت الروحي والطرد من الجنة ودخول الخطية حياة الإنسان. وبعد كده طبيعتنا صالحة بل وبقى في تسلط الشيطان على الانسان، وبقى في تسلط للخطيئه عليه، واجره الخطيه هي الموت. وبالتالي كل ما نعمل خطية هنموت روحيا. طب وإيه الحل؟ هتقول ايه حل؟ الحل إن يبقى فيه فادي ومخلص للبشرية كلها، يموت عن البشرية كلها. طب وهو أي حد ينفع ولا ليه شروط؟ لا طبعا في شروط، والشروط دي هي غير محدود بلا خطية، إنسان وقابل للموت. غير محدود عشان الخطيه كانت موجهه ضد الله الغير محدود. بلا خطية عشان لو كان عنده خطية كان هيحتاج الخلاص، مش هينفع يبقى المخلص. إنسان علشان اللي عمل الخطية إنسان. قابل للموت عشان يموت من أجلنا، عشان اجره الخطيه هي الموت، ومن غير سفك دم ما تحصلش مغفره. طب مين اللي تنطبق عليه الشروط دي؟ نبي مثلا؟ لا طبعا. هو في نبي انسان غير محدود وكمان بلا خطيه؟ طب ممكن ملاك؟ لا برضه ما ينفعش. عشان الملاك مش انسان واحنا عايزين انسان، وكمان الملاك محدود. طب مين يعني؟ مفيش غير واحد بس، وهو يسوع المسيح ابن الله المتجسد. غير محدود عشان هو ابن الله يعني الله، وهيكون بلا خطية عشان هو الله، وهياخد شكل إنسان يعني هيتجسد، وبالتالي هيكون قابل للموت. بالناسوت مش باللاهوت. ثانية واحدة، يعني إيه ابن الله؟ وهو ربنا ليه ابن؟ طب إزاي ابن الله وهو الله؟ ويعني إيه ناسوت ولاهوت أصلا؟ بالراحة. يعني إيه ابن الله وهو ربنا ليه ابن؟ ابن الله مولود زي ميلاد الفكرة من العقل، وزي ميلاد النور من الشمس أو من الشمعة. إزاي ابن الله والله؟ انا هقول لك. ابن العصفور ايه؟ عصفور. وابن السمكه؟ سمك. وابن الانسان؟ إنسان طبعا. أنت عايز إيه من الآخر يعني؟ طب وابن الله؟ الله. فهمت خلاص؟ سؤال بقى تاني، يعني إيه ناسوت ولاهوت؟ الناسوت هو الطبيعة الإنسانية، لكن اللاهوت هي الطبيعة الإلهية، يعني هي روح الله. تمام، أنا كده فهمت. طب يعني إيه تثليث وتوحيد؟ زي الشمس عباره عن قرص وضوء وحراره. زي الإنسان ما هو جسم وعقل وروح، وهو إنسان واحد مش ثلاثة. زي كده ربنا الآب أصل الوجود، الابن عقل الله الناطق أو نطق الله العاقل، الروح القدس وروح الحياة روح الله. وزي ما الإنسان ما ينفعش يكون موجود من غير جسد أو عقل أو روح، لأنه لو من غير جسد مش هيكون موجود أصلا، ومن غير عقل مفيش حاجة هتميزه عن الحيوان، ومش هيبقى هو إنسان، ومن غير روح هيكون العقل والجسد ميتين. كده ربنا لازم يكون الثلاث أقانيم مجتمعين، ثالوث في واحد وواحد في ثالوث. طب هو المسيح شهد لنفسه؟ طبعا شهد لنفسه. هو قال ان هو قبل ان يكون ابراهيم انا كائن، وكمان شهد لنفسه وقال ان هو ليه سلطان على السماوات وعلى الارض. وكمان في معجزة المولود أعمى قبل السجود منه لما سأله وقال له أتؤمن بابن الله؟ قال له من هو يا سيد لأؤمن به؟ قال له أنا الذي أكلمك هو. واحنا عارفين ان مفيش حاجه ربنا يقدر يعملها السيد المسيح ما عملهاش، لان الله كليه العلم كليه الوجود كليه القدره، وده ينطبق على السيد المسيح. ويسوع كل العلم علشان يسوع كان عارف افكار اليهود، فعلم يسوع افكارهم وقال لماذا تفكرون بالشر في قلوبكم. متى 9:4. ويسوع كل الوجود لانه قال حيثما اجتمع اثنان او ثلاثه باسمي فهناك اكون في وسطهم. متى 18:20. ويسوع كمان كل القدرة. مشي على البحر
هدى الأمواج، شفى مرضى، قوم أموات. ومعجزات كتير جدا لو اتكتبت كلها العالم نفسه مش هيساع كتب. وكمان الفيديو ده هيبقى طويل قوي. وبموت المسيح أعطانا الخلاص وجدد لنا الطبيعة اللي فسدت. وحررنا من الشيطان وأسر الخطية وسلطان الموت. وفتح لنا الفردوس. وعلى فكرة مفيش طريق تاني غير يسوع، لأنه قال أنا هو الطريق والحق والحياة. يعني من الآخر ليس بأحد غيره الخلاص. ليس بأحد غيره الخلاص. ليس بأحد غيره الخلاص. ليس بأحد غيره الخلاص.